بالنسبة للحفرة الآن اليوم الثاني اللي على التوالي اللي رانا يعني في الأشغال متواصلة بدون انقطاع. كل مصالح الولاية بطبيعة الحال متواجدة هنا لإنجاز هذه الأشغال. الآن العملية الجوهرية هي يعني نزع الأتربة عن القناة، صرف المياه الرئيسية اللي راهي متواجدة، اللي وصلنا حوالي 18 متر تحت الأرض، وهي يعني ارتفاع كبير أو يعني بروفوندور كبيرة، تتطلب دخول آلات وإنجاز توسعة للحفرة. إذا الأمور التقنية ناقشناها وراهي في طور الإنجاز تاعها إن شاء الله. بمجرد الانتهاء من يعني الديتارمون تاع القناة أو نزع الأوحال عليها على القناة، رايحين تشرع مصالح سيال ومصالح الموارد المائية في تغليف هذه القناة وإعادة الطريق إلى حالتها الأصلية، وهنا تبدأ الأشغال العمومية في إعادة الطريق إلى حالتها الأصلية. هو المدة في حد ذاتها متعلقة بالقناة في حد ذاتها، وجودها والحالة تاعها. نقدر نقول لك 4-5 أيام 6، نقدر نقول لك 10 أيام. احنا راح نديروا كل ما في وسعنا، ربما ترجع لي غدوة راح نعطيك المسافة إذا كنا القناة شفنا الحالة تاعها اللي راهي يديروها مصالح سيال، غير يعطيونا القناة كيفاش راهي دايرة والحالة تاعها، رايحين مباشرة الحلول تنطبق عليها.